اي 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 يا حبابي، اي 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 الغاليين ديالي، اي اي اي. دارها سمير الظهر وعطى الكرغول من الظهر. اشنو دار ليهم؟ اسخسهم، اشوههم الحبابي الغاليين، سخسخهم وشوههم وخلى فضيحتهم كي كيقولوا عالمية. واك واك. هادي ما كانوش الكراغله كيتسناوها ولا كينتظروها. علاش؟ لانهم كيتسحابوا واش كاع الناس اللي فوق هاد الارض هادي مكلخين، غير هما اللي حادقين وشاطرين وتا شي حد ما يديرها بهم. لا، هما اللي تيديروها بالناس. شتو الكراغله شنو داروا؟ اي احبابي الغاليين، قال لك غادي يسجلوا القفطان المغربي باسمهم. حقا ما حقا، القفطان راهو كرغولي. وعلاه هما ما عندهم غير بوتقبه؟ ياك التراث ديالهم بوتقبه وسكران وطايح في الدروج وولد مو بوسومه تمسو وداك العجب ديالهم. اش داهم يتعلقوا فين يتفلقوا؟ اش داهم يتعلقوا فين يتفلقوا؟ عباد الله، سرقوا كل شيء وسرقوا كل شيء، سرقوا كل شيء، ما خلاو حتى شي حاجة. صافي بقى ليهم غير كل شيء اللي سرقوه يخرجوا علانية ويقولوا حقا ما حقا راه ديالنا وديال اجدود اجدودنا. هما غير سارقينو، سارقين اخوتي كلشي ديال الجيران، كلشي اللي شافوها كيطيروها. حقا ما حقا هزو قال لك الغاليين ديالي الصور واعتمدوها بكل شيء. قال لك حيت حقا غير داك اللي كيسيني ولا اللي كيسجل غادي الله هذا كله كرغولي، لا لا هذا جزائري هذا، يلا ما كاين غا سني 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 وسجل. هو يخرج ليهم كما قلت انا الرجال. شتي المملكة المغربية عندها الرجال. انا دائما كنقول يعني عمر هلال، كنقول بوريطه، كنقول القجع، كنقول الحموشي، كنقول بزاف منهم. وهو اول مرة بعدا كنت كيخرج هذا والله العظيم اول مرة كتسمع عليه، اقسم بالله باش ما نكونش منافق وكذا. هاد سامر الظهر اول مرة بصراحة كان ركاز فيه والله العظيم، وعطاهم اخوتي واحد الدقة. ما تنساش التاريخ ديالهم اللي جاي، اما هما ما عندهمش التاريخ القديم الجديد، داك التاريخ اللي غادي يجي ديالهم عمرو ما غاديش ينساوها، عمر ما غاديش ينساوها. وشوها تصور انك تكون في واحد القاعة عامرة بالبشر، واش من بشر بعدا تبارك الله، راه غير الناس اللي جايبين فعلا وكيف كيقولوا يعني واثقين من نفسهم، جايبين التراث ديالهم كما حنا المملكة المغربية الشريفة حتى هي حاضره، حتى هي حاضره جاية وبالثقه في النفس. والكرغولي جايب بالسرقة وقال لك بغى يسجلها بلا ارنها ديالو. هو يقول ليه احباسها مولاي. هو ينوض ليهم السي سمير الظهر، هو يترتق الرمانه. وحتى هي الرئيسة ما شاء الله تبارك الله احبس ما الكرغولي. لا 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 اسمح لينا، هذا اسمه اتي خندلاس تشلحيت، كنقولوا بالشلحاتي خندلاس، طحريميات والقوالب والزيكزاكات باش عايشين الجيران. نشوفوا هذا الفيديو جميع الغاليين ديالي ونكملوا. وبجمهورية الباراغواي المغرب ينجح صباح هذا اليوم في إفشال محاولة جديدة للجزائر السطوة على التراث غير المادي المغربي، ويتعلق الأمر بمحاولة إدخال الجزائر صورة القفطان النطع المغربي في ملف يهم زيا جزائريا، ما دفع السفير المغربي لدى منظمة اليونسكو سمير الظهر إلى تقديم اعتراض على هذا الأمر. ولأول مرة في تاريخ اليونسكو فإن اللجنة الحكومية لصون التراث الغير مادي اعتمدت اعتراض المغرب وقررت سحب صورة القفطان المغربي من الملف الجزائري. وبهذا القرار تكون اليونسكو قد أقرت بسرقة جديدة للجزائر للتراث المغربي. عبد الحميد جبران. القفطان المغربي واحد من أقدم الأزياء التقليدية في العالم، فريد بتصميمه وزخرفاته، ويعكس غنى الموروث الثقافي لمملكة ضاربة في عمق التاريخ. لكنه على غرار كثير من العناصر التراثية والثقافية للمملكة، يواجه كثيرا من محاولات الاستيلاء والسطو الثقافي من قبل بلدان أخرى بلا حضارة ولا تاريخ. وآخر هذه المحاولات تمثلت في إدراج صورة وشريط فيديو لقفطان النطع المغربي الفاسي في ملف يتعلق بالزي الجزائري مقدم لدى منظمة الأمم المتحدة للتربية والعلوم والثقافة اليونسكو. محاولة السطو قوبلت باحتجاج رسمي من الوفد المغربي لدى اليونسكو بمناسبة الدورة 19 للجنة الحكومية الدولية لصون التراث الثقافي غير المادي المنعقدة بعاصمة الباراغواي أسونسيون. L'utilisation de la documentation d'appui. استعمال الوثائق الداعمة، بما في ذلك الصور وأشرطة الفيديو، ينبغي أن يحترم الملكية الفكرية للتراث الثقافي غير المادي. المملكة المغربية تظل ملتزمة باحترام السيادة الثقافية وحماية التراث المادي واللامادي للبلدان. الاعتراض المغربي على محاولة السطو الجزائرية تم اعتماده من طرف اليونسكو في سابقة في تاريخ المنظمة الدولية، وتم سحب صورة القفطان المغربي من الملف الجزائري بعدما تقدم الوفد المغربي بدلائل ملموسة تؤكد أن الصورة تمثل القفطان المغربي. قرار يمثل انتصارا للمغرب في سياق حماية حقوقه الثقافية وصون هذا اللباس المغربي الفريد وذائع الصيت عالميا، كما كل العناصر المميزة للثقافة المغربية الغنية، من محاولات سطو لبلدان لا زالت تعاني من عقدة التاريخ. ايوا بعدا قبل كل شيء نقول السلام عليكم الغاليين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اموركم هاني حبابي عزانين؟ سلام ربي فلاتون ماني كانت كاع كلشي بخير، الامور هنا تاكل كل يعز ربي يعزكم جميعا. الغاليين ديالي، سمحوا لي راني ما صبرت، دخلت في الفيديو direct من غير ما نسلم عليكم، ولكن راني نسلم عليكم في قلبي، كنسلم عليكم في قلبي الزغونينه فلا ونتسلم. قال لك الغاليين ديالي، اللي مكسب ديال الناس عريان. اييه اخوتي العزاز، المثال راه ماشي تقال غير هكا، قالوا اجدودنا اللي مكسب ديال الناس عريان. ولاد بوتقبه علاه ما عارفين بلا كلشي هذاك الشيء اللي كيتعناو به بلا راه ماشي ديالهم؟ اللي هو ديالهم هما داكشي اللي خلاو ليهم العثمانيين، اللي خلاو ليهم الاتراك، هذاك هو ديالهم. الاتراك خلاو ليهم شي، راكم عارفين، خلاو لهم شي حويجات، علاش ما يبقاو مركزين معاها ويطوروهم مثلا؟ وماماهم فرنسا خلات ليهم اللغه، لان ولد بوتقبه كيهضر معاك كلمة بالعربية و10 بالفرنسي. اذا راه عندهم حتى هما راه تخلات، بقاو عندهم التراث. اش بغاو مازال؟ اش باغيين في ديال الجيران؟ دخلت عليكم بالله، وريوني كرغولي ولا كرغوليه اللي تتلبس تكشيطه ولا القفطان المغربي ولا الجبادور اللي تيلبسو، واش شي واحد فيهم كتجي عليه؟ دخلت عليكم بالله غيقولوا لي واش شي واحد فيهم كيلبس الملابس التقليدية وكتجي عليه كما كتجي علينا حنا المغاربه؟ ما شاء الله وتبارك الله، كتجي علينا حيت ديالنا. كيجي علينا القفطان والتقشيطه والتحتيه والقمايس والجبادور والجلابه والفوقيه والجلابه، كلشي تيجي علينا، والسلهام وما شاء الله وتبارك الله، والبلاغي على الشكال كيجي علينا. اي حاجة تلبسوها كتجي علينا، ان حنا ولاد الاصل، هادوك حنا حوايجنا، حنا الاصل ديالنا ماشي ديالهم هما اللي كيقولوا راه ديالنا، راه ديالنا هما. غير خنشوا من هنا سرق من هنا، شافوا ماكله ما قالوهاش، شافوا اللبس التقليدي ما قالوه، شافوا الاواني ما قالوهاش، اي حاجة ما قالوا حتى شي حاجة. وعباد الله وكل شيء استولوا عليه، وكل شيء، كل شيء. غير قالوا بلا راه ماماهم فرنسا خلات ليهم الاراضي ديالنا الصحراويه، ولكن غادي ترجع ان شاء الله، كلشي غترجع، كلشي غترجع ان شاء الله، كلشي غادي يرجع ان شاء الله باذن الله. غير وحده وحده، المغرب عمره ما تيدير وحده على وحده، وحده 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 نساني معاها عاد تينقز. المهم نرجعوا لليونسكو. اللي بغاو انهم يسجلوا القفطان المغربي باسم الكراغلة او الجزائري. ولكن كما قلت، مادام عندنا رجال بلادنا راها في خير الحمد لله. كاينين رجال وعيالات، فيما بان الكرغولي كيخرجوا ليه الرجال وعيالات الاحرار والاحرارات المغربيات، كيخرجوا ليهم كيقولوا له حبس. لو كان سمير الدهر ما كانش عنده بالحجة والدليل بالله راه القفطان المغربي، ما كانش رئيسة ديال اللي مرأسة غادي تقول الكرغولي احبس وخلي السيد يهضر ويعلق. شتو الكرغولي باغي باش انه يشوش على المبعوث ديالنا، بغى يشوش عليه باش انه ما يكملش في هضرته وباش ان الناس يسجلوا باسم الجزائر. ولكن المبعوث ديالنا ما شاء الله تبارك الله سمير الدهر شاد في كلتو واقف حسكه، طالب بحقه باش انه يهضر وتحيد هذاك سميتو شنو داو هما، ياك دا قال لك شي ما عرفت شي ملحفه ولا شي عجب ما عرفت شنو داو سجلوه، وهما يدخلوا معاه حتى القفطان المغربي، دخلوه حتى هو دخلوه باش ديك القضية ديك ديال داكشي داخل دلاس. هاك سني، هاك السي المدير انت ما عندك الوقت، هاك سني هادي راه خصنا، راه العمال كيتسناو ولا راه الزبائن ديالنا كيتسناو، السيد ما مساليش، اما كاين غا سيني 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 سيني. هكذا اللي فكروا المكلخين الكراغله، لانهم كيتسحبوا دائما هما راه هما اللي مطورين، اما الناس كلشي في هذا العالم مكلخين وما كيخدموش الدماغ ديالهم. هادشي اللي كيتسحابوا هما دائما تيحاولوا يجيبوا لنا غير طاح حراميات. ولكن انا اللي تنتعجب ليه كيفاش هاد الكراغله هادو باقي ما عاقوش بلا راه يستحيل تدوزها على المغربي الحر، يستحيل واخا طير وتنزل، كيطيحوا دائما في شر اعمالهم. والمشكلة ان دائما كيتشوهوا. عقلتوا في ديال سميتو ديال تنظن بكين، الله ما عقلت بكين ولا طوكيو، المهم طوكيو بكين، ملي كانوا دخلوا هذاك المرتزق ديال البوليزاريو، عقلتوا عليه ملي كان دخلوا حط هذيك اللائحة ديال الصحراء، صحراوي قال لك جبدها من الصاك وحطها غير بالتخبيه وقال سميتو. علاش؟ لان هما الجزائر اللي كدير لهم، اللي كتقول لهم اشنو ديروا اشنو ديروا اشنو، هما ما يقدروش يتحركوا، راه ما يقدروش يتحركوا الا من عند العسكر اللي كيوجهوا ديروا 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 ديروا، عمرهم ما يفلحوا، عمرهم ما يفلحوا. اما هاد الشوهه ديال اليوم راها عالمية وعباد الله، راه وسط انيسكو وعباد الله، والكاميرات والصحفيين والدنيا ملعلعه. تصوروا ان بنادم يا رب لا يكتب علينا، يكتب على شي واحد بحق الله. تصور ان بنادم راه موسم تما ديال البشر، الموسم ديال البشر والكاميرات، وصدق مخنشل قال لك. واشنو مخنشل؟ مخنشل واحد التراث اللي ديال واحد المملكة اللي عندها قران وقران وقران. تصوروا كون غير بعدا مشى خنشل ولا بغى يسجل شي حاجة اللي ما بايناش وما معروفاش بزاف. وعباد الله واش كتعرفوا القفطان المغربي؟ يا ويلي القفطان المغربي راه لبسوه الملوك، خلي ديالنا حنايا، والملوك ديال الدول الاخرين من زمان، والرؤاس والزوجات ديال الرؤاس من زمان اللي لبسوا القفطان المغربي. شوفوا القفطان المغربي شحال مشهور، القفطان المغربي فيما دزتي انحاء العالم كيقول لك it's Morocco، this قفطان it's Morocco. ايوا وكيفاش غيدير لها الكرغولي؟ الكرغولي ما تيحشمش، الكرغولي مقزدر، وجهه اقصح يا خوتي من القزدير ومقده، وتيخرج تيخرج عيني انا ما فهمتهاش والله العظيم ما فهمتهاش. واحد كيسرقك ملي كتحصلو كتقول له اش هذا الشيء، كيقول لك ها، كيخرج فيك عين، ما كيقولش ديك القضية ديال واسمح لي راه غير غلط ولا المهم شي حاجة، المهم شي تبرير كما بغى يكون حتى ساجد يعني حمق هابل داك التبرير. ولكن لا، هو تيخرج عينيك كيقول لك لا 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 لا، انت داكشي اللي شفتي انت ما تصدقش عينيك، ما تصدقش عينيك. لا، هادو هما الكراغله اللي ما تيحشموش. ملي كنقول لكم في الفيديوهات الكرغولي ديروا قدام ديروا وراك، كاين اللي كيكتبوا لينا لا علاش تقولوا عليهم هكذاك، لا راه حنا ساكنين مع شي وحدين دايرين شحال هذا فاعلين تاركين في الحزب. اسيدي انا كنشوف هاد الشيء اللي كيوصلنا، كنشوف واش داروا لبلادنا، كنشوف واش داروا لبلادنا. هي بلادنا هي مباشر ماشي ديالنا، ياك كاع هذوك النواحي كلهم ماشي ديالنا. ها هما سمروا عليهم، ها هما سمروا عليهم وتيربيو ولا رباو خلاص هذوك الافاعي الاخرين ديال صندالستان. ها هما قال لك كيجيبوا هذوك الاخرين، قال لك كيعاونوا هذوك ديال من الريف. ها هما هازين قال لك الموس وتيقسموا قال لك بلادنا بحال الباريزيانه، هاك انت الطريف ديالك، هاك انت الطريف ديالك، هاك انت الطريف ديالك، وتقول لي لا حكا ما حكا. راه انا حتى واحد فيهم ما ظريف بصراحة، والله بصراحة. يمكن واحد جوج ثلاثة ما عرفت انايا، ولكن بصراحة سمحوا لي الغدار غيبقى ديما غدار، والاصل راه خطير، الاصل راه سمحوا لي والله القسم الا زعما نكذب عليكم، المعقول يتقال هاد الناس هادو خطيرين جدا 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 جدا. ايها الغاليين ديالي كيف سمعتوني. المهم مبروك علينا التسجيل ديال القفطان ديالنا ما شاء الله وتبارك الله، ومبروك على بوصبع الزرق ولد بوتقبه، مبروك عليكم الشهى عالمية، اي الشهى عالمية الحمد لله، اللهم لك الحمد. هاد السوشيال ميديا ورات العالم كل شيء مع من حشرنا الله في الجوار. نحمد الله ونشكره على التواصل الاجتماعي اللي وصلت الرسالة ديالنا لانحاء العالم عباد الله، الانحاء العالم كل شيء دابا ولا تيعرف مع من حشر الله في الجوار. ها مع من جاورنا عباد الله، ها الناس ياك شحال ديال الناس كانوا كفاهمين غلط بالله راه المغرب دايرة ليهم وفاعله لهذوك وفاعله لهذوك. ها هما دابا عارفين الناس. شوف الصبر كيقول لك الله مع الصابرين. بلادنا الغالية الحمد لله صابرين، بلادنا صابره استحملات كل شيء، حتى ربي سبحانه وتعالى كيفضح لنا هاد الناس غير دقه دقه دقه، ماشي حنا. ربي سبحانه وتعالى هو اللي كيوصل الامور حتى كيتفضحوا قدام الكاميرات وقدام الناس والميكروفونات والحضور و و و و اش غنقول لكم، الله يجعل ربي سبحانه وتعالى يسترنا فوق الارض وتحت الارض. مبروك عليكم الكراغله الشهى، ومبروك علينا تسجيل القفطان ديالنا في يونسكو. يا سلام، والجايات اكثر ان شاء الله باذن الله. اي كل شيء ان شاء الله يا ربي يتسجل ويتحفظ، لان الكراغله راه قال لك الافاعي ما تولد غير ما طول منها. الافاعي ما تولد غير ما طول منها. هاد الشيء، هاد الخنشله وهاد الشيء كله راه غير راه مرحلة بمرحلة عندهم. عندكم تحبوا هاد الشيء غادي يوقف؟ لا لا ما غاديش يوقف، بالعكس واش غادي تمد، غادي يبقى غادي غادي يبقى غادي يزيد. الغالي ديالي بلا ما نطول في هذا الفيديو، تهلاو في رزقكم على الفيديو القادم ان شاء الله تعالى. انا بزاف فرحانة والله العظيم بهذا الانجاز الرائع، بهذا الانجاز الرائع الرائع الرائع، انا بزاف فرحانة به. وتهلاو في رزقكم الى الفيديو القادم ان شاء الله. كون يعز ربي تنميرتنا.